راكم شفتوا بلي راهم سينيالاو لي la story ديالي، donc à ce qui paraît انستغرام ما يسمحش الواحد باش يهضر على هذا الصنف من الناس. انا j'ai pas compris انستغرام كي يهضر على واحد راجل يقولوا له انت فيك وفيك وفيك وعليك ما كاش signal، بصح كي يهضروا على هذوك العباد كاين signal. يا خويا اللهم زدنا علما، الله يهدي ما خلق ان شاء الله. يا خويا العياذ بالله. المهم خلينا يا خو، انا المهم ال message اللي حبيت نوصلو c'est que هادو الناس هادوما من هذاك الصنف اليوم يقولوا باللي عندنا دوسيات على فيصل وكذا منا. يا وانتم عباد روحكم ما تجملوش عليها، تحوسوا تجملوا على الناس. نتوما كون عندكم اذنى عفسه هكذا عليا تخرجوها تجروا. اي ça fait longtemps ملي خرجت وبطرق جد متطوره. هما جاكو طبقوا هذيك السياسة تاع زعما اصبر شو نوسوسوا الشعب على فيصل مليون، parce que زعما فيصل كل عباكم موالف يدير شغل من gauche، موالف يصبغ شعرو، موالف هكذا شغل look هكذا تاع les jeunes كذا منايا. هاي شوف شغل نوسوسوا الناس زعما عليه باش يقولوا باللي فيصل مليون زعما كذا منا من هيك، راكو فاهمين. donc انا نضرب بالشرات parce que سينيالاو داير حاله. المهم يو انا اقسم بالله ما نسكت لكم. شوف على بالي بلي حنطيح niveau باش نهضر عليك، بصح انا نعرف البلاد، انا نعرف البلاد باش غدوه تخرج في الصفحات هذيك تاع زعما فيصل مينيون امراق وكذا ومنا وعنده دوسيات عليه وكذا ومنا. هو ما كاش. انا ما نعيش تحت السيطرة تاع كاش واحد، jamais خويا، jamais يكون عندك dossier ديالي، ولا اللي عنده dossier غير يبدا يخرج فيه وما راهوش يعني ودي غير activé يبدا خرج les preuves. فيصل مينيون راه tendance دوكا، هضر بالحديد مادام سخون. كان تخرج دوكا preuve dossier عليا بيغي تعرف كيفاش تقلع تقليعه، ما كاش كيفاش يا ودي. على بالي واش راكو تخمو، على بالي شو هادوك حدها حدها، نتوما باش ديروا حدها زعما حدها كيما موالف politique، تموديفيو des commentaires، تموديفيو des conversations هكذايا، ولا كاش ex تاعي هكذايا من اليوم يبعثوا فيكم يقول لكم روحوا هضروا عليه قدامنا، parce que راكو قلتو déjà من l'entourage ديالنا et tout منا. donc dis-moi qui tu fréquentes نقول لك شكون نتايا. ها بدا يبان، الشمس بدات تبان عباكم، ما تقدروش تغطوها بالغربة. المهم هذه هضره واعرة شويه، مليح كي الواحد تبان شوية الحقيقه. المهم معليش هذه هي. donc واش ديروا زعما يبعثوا لكم خلط، دير هادي في هادي، افتح faux compte، conversation كدا منا، ولا تصويره من عند les ex تاعي هادو اللي يحرشوا فيكم، يقولوا لكم زعما هكذا وهكذا وهما متخبيين، زعما شغل هما زعما classe هكذا، زعما ما يوسخوش روحهم زعما. ايوا اضرب ارمي ال clavier على راسو. شايف يا ودي باش علاش؟ باش زعما فيصل مينيو يولي يهضر مع عباد كيما هادوما ويطيح ال niveau. صراحة لا لا، بصح شوف نقول لك حاجه، اتوا، انا نتحداكم، انا نتحداكم، اتوا ببرهانكم ان كنتم صادقين. vas-y يو vas-y، بدا خرج جيب les preuves هكذا باينه. حكمتني متلبس، حكمتني متلبس هكذايا مع عباد كيما نتوما، راكو فاهمين، ونفعلوا في هذا الشيء اللي راكو تهضروا عليه نتوما. يا خويا جيبوا لنا، ماشي مشكل خويا، c'est tendance، c'est le moment ou jamais. انايا نهار هضروا قال لك بلي فيصل مينيو كان عنده علاقة مع انسان كذا من هنايا، انا جبت les preuves، راني شافي في الصيف حطيت جدي معاهم كاع. قال انا الانسان هذا ها واش كان، طاك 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 les conversations كذا منا مليك، هيا arrêtez دوكا de m'accuser والسلام عليكم. كاين les preuves direct، انسان ما عندي حتى علاقه، ما نعرفوش اصلا يا ودي، خاطيني وخاطيه كاع ايتيك. نتوما كنتو تهضروا عندكم عندنا دواصه، عندنا دواصه، عندنا دواصه، عندكم عام وانتم تقولوا عندنا دواصه، مازال ما خرجت حتى dossier، مازال ما بعثوا. بعثوا لكم les ex ديالي كدا عندهم بزاف دواصه. عندي les ex ديالي مدامات bien sûr، حنا خاطينا هذاك الشيء، مدامات عندهم بزاف دواصه ديالهم، هما بعثوا لكم. ها هي بداو في المونتاج تاعكم وبداو منا وبداو حطوا، واش راكو تسناو؟ Vas-y. À ce point-là, genre, les ex تاعنا مازالهم يحبونا. هذا هو سلاحكم، تحبوا توسخوا رجال وباش توسوسوا تاني اللي تاثروا فيهم نتوما متاثرين مساكن، توسوسوهم ويتبعوكم. قوم تبع تبع وقول باع كي الكباش، لقيتوهم كي الكباش، parce que كان لقيتو الرجال تاع الصح كان عطاوكم طريحة الكلاب. كان لقيتو الرجال تاع الصح، les hommes اللي ما يبانوش في les réseaux sociaux، ما يبانوش les hommes، les hommes تاع الصح، والله العظيم غير نلقاهم باعتين لي اليوم، surtout اليوم بعثوا لي des messages، قالوا لي فيصل حنا والله ما نكونيكتيو ما كدا خاطينا، بصح والله العظيم غير ça fait plaisir مادام كاين عباد كيما انت، les hommes هكذايا. اقسم بالله عباد jamais بعثوا لي message، اليوم بعثوا لي قالوا لي كلانا فمنا، c'est bon خلاص، y en a marre. راح ينوضوا لكم باذن الله، راح ينوضوا لكم عباد كيما نتوما. راكو تبعتوا في بناتنا directement la débauche، directement la prostitution اللي jamais elle a existé في المجتمع الجزائري. راكو تبردوا لنا في ولادنا، راكو تبردوا فيهم، راكو ترجعوهم ديوث، تخمام تاع ديوث، تخمام تاع راضي. وراي هذيك الغيرة تاع الراجل، التخمام ديالو في ال commentaire ديالو باين باللي راضي، باين باللي مسكين قلبه يميل للمراه، باين باللي ديوث، باين باللي بارد، ما كاش كاع la glace احر والو. وراه هذاك الرجل الجزائري هذاك اللي غير يقتل على جال مرته ولا على جال خطيبته ولا على الروح تطيح. وراه هذاك المجتمع هذاك وين راهم؟ ماهمش يبانوا، ما يبانوش في les réseaux sociaux عباد كيما هادو، parce que كرهوا منكم، من عباد مؤثرين كيما نتوما. خمجتوا لنا البلاد يا اخي، مؤثرين يا اخي. الله الله، 5 سنين كان الرجال vraiment صح، رجال تاع البلاد، كان ما ينوضوش العباد هادوما، كان ما يديروش حمله عليهم، وكان ما يديزابونيوهمش، ما يبداوش يواسوا فيهم، اقسم بالله غير البلاد راح تروح فيها. والله العظيم على 5 سنين ولا 10 سنين والله راح يقعد، يا ربي استغفر الله بالله، قعدوا لنا 20% من les hommes، يرحمها ربي، والله يرحمها ربي، vraiment يرحمها ربي سطان ان شاء الله. لا نتمنى بلادي توصل لهذاك الموصل، parce que هذيك البلاد جابوها الرجال وماتوا عليها الشهداء وماتوا عليها الحرار ومسقيه بدم الشهداء، ما تستاهلش هذا الموقع هذا اللي وصلنا له. c'est vraiment grave، والله c'est vraiment grave. تدعيم اعداء الله، سبحان الله يا ربي، درنا كلش في هذه الدنيا ولكن والله ما نديروش ديروا نتوما. درناهم كاع بصح باش نديروا واش درتو نتوما، زعما واش زعما راح تربحوني دوروا عليا الشعب؟ شكون هذا الشعب؟ زعما هذوك les abonnés الباردين ديالكم هذوك، زوج les abonnés اللي يجوا تشو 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 في عمرهم 15 سنة وبعد كيف ما يلاقيش على روحه برا. انا عندي ربي سبحانه، ربي الذي لا يغلبه احد احد احد، هذاك هو اللي نخاف منه ونموت منه، ربي سبحانه. انتوما تموتوا من les abonnés تاعكم، تخافوا يروحوا لكم، انا نخاف من ربي. ولا بهذيك اللي في عمرها 12 سنة ولا 13 سنه، مسكينه adolescente ما تعرفش صلاحها وخفيفة بزاف، واسمها مهبوليستا 06 ولا مهبوليستا 119، وتجي هنايا مسكينه parce que tellement عندها خوها vrai les hommes ويخاف عليها، نهار كامل هو غالق عليها في الدار وما تخرج ما دير والو، alors que هي مسكينه تحلم باش ترجع كيما هاد ما عندي ما نقول، هادوما تحلم مسكينه باش parce que الله غالب ما عندها والو. تدخل مسكينه الانستغرام، ياثروا فيها عباد كيما هادوما اللي موجودين في الانستغرام، موجودين في الفيسبوك، موجودين في مواقع التواصل الاجتماعي، ياثروا فيها والحلم ديالها مسكينه تولي كيما هما، elle est pas consciente. ومن بعد تجي عند فيصل مينيو طيح له تسبو تقول له يا ودي يا ودي، والله يا حليل، والله ما نلومهم، والله ما نلومهم، اقسم مسامحين دنيا واخره، parce que ماشي ذنبهم، بنات صغار مساكن، الله غالب متاثرين، نهار كامل غالقين عليهم في الدار كدا منا طالقين لهم شوية الخيط على الانترنت. هذه اللي خمتوا بناتكم، عسوا ولادكم، عسوا بناتكم، عسوا ولادكم، راه danger كبير في المجتمع. راهم يعلموا لهم ال politique، راهم يعلموا لهم الفتنه، راهم يعلموا لهم يقذفوا الناس، راهم يعلموا. لهم بزاف صوالح ماشي ملاح. يا وعسوا ولادكم، vérifiez لهم les pages، vérifiez لهم شكون يسويفيو، vérifiez لهم. Y en a marre. يا هذيك بلاد طاهره، بلاد شي، بلادنا بلاد رجال. راهم يعلموا لهم زعما شغل المرأة elle est libre والراجل يحقر المرأة. Non non، الرجل الجزائري jamais يحقر المرأة. حنا نموتوا على نسانا حنايا، حنا الرصاص يضرب فينا على نسانا. Jamais الراجل الجزائري يحقر المرأة. Ça y est، دخلتوا لهم هذيك politique تاع الراجل يحقر المرأة. Non non، jamais jamais نحقروا نسانا. لو كان كش ما يصرى في بلادنا، حنا الاولين اللي نحمو نسانا. Arrêtez زعما تدخلوها لهم زعما la liberté، oh la civilisation، او كدايا منا. Non non non، الراجل هو اللي يحكم في المراة في الجزائر. الراجل هو اللي يحكم في المراة، والمراة تطيع راجلها، وراجلها كيما يقول لها دير وتسكت، وهذه هي، c'est ça l'Algérie. وحنايا اللي نحمو نسانا، نسانا فوق ريسانا وفوق كتافنا. Bien sûr اللي يحترمونا، bien sûr. انا الزوجة ديالي ولا نحطها فوق راسي هنايا، jamais نحقر، jamais نحقرها، jamais نضربها، jamais نطيح لها من قيمتها. بصح وشنو؟ نقتل على جالها، نقتل نقتل الجبل نريبو على جالها. Non non، انا ماشي ما نشجعش انا على الدياثه وعلى الانسان هذا. Non، ما نشجعكش خويا. Non، je suis désolé. Non خويا، تحب تجي contrer، كرهني، désabonner، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. C'est ça l'homme algérien. حبيتو ولا كرهتو، طيحوش بينا كاع، طيحوش بينا. انسى فيقو. يماك jamais دارت لباباك هكذايا. يا بنتي، يا الا كي تسمعي فيا، خذي راي، خذي راي اللي يبكيك، ما تاخذيش راي اللي يضحكك. يا بنتي، مازلتي صغيره، في عمرك 15 سنه، يماك jamais دارت لباباك هذا الشيء اللي راهم يشجعوكم عليه، فهمتي؟ باباك يقتل على جال يماك، ويماك تموت من باباك، فهمتي؟ هكا تربينا احنا. 29 وانا عايش تما، هكا تربيت. Mais les réseaux sociaux، ça y est ça y est، خلاص، دخلوا لكم في راسكم هذيك تاع رجال ما يحترموكمش. كيفاش ما نحترمكش انا؟ ما نحترمكش، مسخري بيك، ما نحترمكش انايا؟ كاش راجل يخاف على مرته قد حنا؟ كي نحبوا وحده، حنا سقف نريبوها على جالها. جاي تقولي لي انايا، انت جاي تقولي لي ما تحترمش المراة. C'est arrêtez là. دخلوا لهم في هاد les idées هادوما، دخلتوا لهم، ça y est. داك نقرا نتوما les femmes algériennes en personne، نتوما اقسم بالله، au fond de vous، نحط يدي في النار ونعرفكم مليح مليح، والله ما تحبوا واحد بارد. اقسم بالله وكان واحد تعرفيه ولا تزوجي به ولا وهذيك تاع اخرجي كيما تحبي ودخلي كيما تحبي وديري واش تحبي، وتلقاه ما يحكمش فيك وما يزيرش روحه معاك، اقسم بالله غير تكرهه وتولي تشوفيه ما كان والو، تولي تشوفي فيه فرشه، تولي تشوفي فيه ما هو ولا حاشاك هو وال zéro كيف كيف. ما تكذبوش على رواحكم، arrêtez، ما تكذبوش على رواحكم يا ناس. C'est ça la vérité، هذه هي الحقيقه، ماشي واش راكم تشوفوا في المواقع التواصل الاجتماعي. Au fond de vous على بالكم باللي هذه هي الحقيقه، وانا نهضر لكم الحقيقه. تحب توجعكم توجعكم، الله يسهل عليكم، mais c'est ça la vérité. سقموا رواحكم يا ناس، سقموا رواحكم. رانا خذوا رايي تربحوا، كيما راني نقول لكم. والله انا نحب لكم، غير نحب لكم الخير. راكو كاع ولاد بلادي وكاع بنات بلادي ونحب لكم الخير. تبعوش هذوك الناس اللي راحوا داروا زوج كاشيات في passeport هم وحبوا يدخلوا لكم la civilisation ويحبوا يدخلوا لكم la liberté للمرأة، la liberté للمرأة، وبني ويعلموا لكم كيفاش تعروا وكيفاش كيفاش تدوروا بالرجال وكيفاش من راجل لراجل وكيفاش كذا. بنتي اللي كيسمعي فيا، هي اللي باباك فحل وخوك فحل، ما طيحي لهمش نيفهم، فهمتي؟ ما تبعيش هادو، والله العظيم اي يكذبوا عليكم. تشوفوش تصاور وطوموبيلات، والله ما كان والو، الريح في شبك. انا نعرفهم مليح، الا من رحم ربه. والله غير كلبات تاع مال، كلبات تاع شهرة، هكذا كي توتو. اقسم بالله العلي العظيم غير راهم يبيعوا في رواحتيهم تما. Attention، على جال الشهرة، على جال المال، على جال، والله غير يبيعوا رواحتيهم. Attention تطيحي في الفخة تاع الاخر، زعما تشوفيهم je sais pas quoi ولا، والله ما كان والو. هضر على الدواسة تاع الرجال هادوما، هادو. يعرفوا الدواسة تاع الرجال هادوما.